Amis, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr, le week-end هذا. Donc, une vidéo spéciale Ligue 1 pour la sélection. اختاريت 5 matchs. اختاريت PSG contre Angers, Lens, Saint-Étienne, Nice, Nantes, Montpellier, Nîmes ou Lyon, Marseille. Le premier match ملعوب نهار الجمعة. السبت ملعوبين 2 matchs. و bien sûr الحد ملعوبين 2 matchs. خليكم معنا كملوا معنا لا فيديو باش تعرفوا l'analyse ديال هاد لي ماتش و بيان سور au final les pronostics probables ديالهم. Bon, نبداو le premier match Paris Saint-Germain contre Angers. Paris Saint-Germain contre Angers. Match بين deux équipes qui ont le même nombre de points. بجوج عندهم 9 points. Paris Saint-Germain ما كانتش بدات مزيان. كانت بدات une défaite contre Marseille ou une défaite contre Lens. ولكن موراها 3 victoires successives 3 victoires كاملين وكتخرجوا كلين شيت. بوغ اونجي بداو تيربحوا تيخسروا دونك 3 فيكتوار 2 ديفيت. هاد لو ماتش هذا ما كاينش دي ماريا il est suspendu sinon دي ماريا ميم كوزافا ولكن نيمار امبابي ايكاردي كلشي كاين لو جروب il est presque au complet. هاد لو ماتش هذا بيان سور ما فيهش اون اناليز كبيره ما فيهش فلسفه بزاف. جو فو بيان باريس سان جيرمان غاني و بيان سور بلونتيكاب 36 زوينه لوجيك. بور لي بوتور نورمالمون جو فو بيان امبابي ولا نيمار يماركو في هاد لو ماتش هذا. بالنسبه للناس اللي باغيين يزيدوهم كوم بونوس. بور لو دوزيام ماتش ديالنا لو دوزيام ماتش هو لانس كونتر لايس سانت اتيان. سانت اتيان داني ماتش ديالهم خسروا ا دوميسيل 0. يقول كو سانت اتيان فريمون ملعبوش الوغ كو هما داروا ان ماتش مزيان كونتر ال كلاسي 4ème 3 فيكتوار ان ماتش نول اي اون ديفيت يعني لور دو داني ماتش ما ربحوهمش. بور لانس elle est classée 6ème le même nombre de points ديال سانت اتيان يعني 10 points une défaite 3 victoires un match nul. هاد لو ماتش هذا لا لوجيك كتقول لانس هي اللي غادا تربح ولا هي اللي عندها لافونتاج. ولكن انا جو فو اوتر شوز كنشوف لو دوبل شونس ديال سانت اتيان كوت 1.72 تيبان ليا زوين لوجيك سورتو كو ليكيب متبعه مزيان واخا عندهم سيغتان زابسونس. عندهم ستيفان روفي غارديان عندهم وهيب خزري ما كاينش ماتيو ديبوشي ما كاينش حتى هو مي لي جون هاد لي جون اللي كاينين و بيان سور لو اتاكون بوينغا ils sont capables de faire la différence. Même côté Lens عندهم pas mal d'absents عندهم بولي عندهم فوفانا دونك انا بالنسبه ليا هاد لو ماتش هذا ما كنشوفش سانت اتيان غتخسر دونك دوبل شونس ديال سانت اتيان. ولا كوت زوينه بزاف لا كوت elle est intéressante يعني اون كوت ديال 1.72 ما سي تا بروندر كتستحق اننا ناخدو على لو ريسك. Pour le troisième match ديالنا le troisième match هو نينس contre Nantes. هذا c'est un match assez difficile très difficile même donc لو نيس لعب à domicile كما قلت لكم ماتش صعيب لعبوا بيناتهم 35 ماتش جوي. نونت عندها لافونتاج في لو فاس ا فاس ربحوا 14 فوا و نيس ربحوا 7 فوا. فيكتوار à domicile نيس ربحها 7 المرات و لي فيكتوار اكستيريور نونت ربحاش 4 المرات. لي ديرني فاس ا فاس كما تشوفوا لافونتاج لي بلوز او موان عند نونت. ديرني ماتش كانوا سالاو 0-0 قبل منو نونت كانت ربحات 1-0 قبل منو 1-1 قبل منو 2018 نيس كانت قدرت تربح نونت في التيرانه وقبل منها عاوتاني نيس 1-1. دونك الا جينا نشوفو لي ماتش ا دوميسيل عند نيس هانتوما لي 3 ديرنيير كونفرونطاسيون كاملين كيساليو بدا ماتش نول 1-1 1-1 و 0-0. côté effectif normalement les deux groupes sont presque au complet. كاينين certaines absences ولكن ماشي de grandes absences.
بور نيس ما كاينش يوسف في عطال، ما كاينش انسوكي في il a été testé بوزيتيف كورونا. اون فاس ما كاينش مندي، ما كاينش كوليبالي. ولكن اون غرو لي جروب بجوجهم مزيانين. نيس انا با اون توب فورم ديالها. ميم شوز بور نونت ماشي توب دو توب. كي نشوفو لو كلاسمون نيس elle est classée 10e ou Nantes 15e. Nice elle reste sur 3 matchs sans victoire. Même chose pour Nantes. Nice un des 7 points, Nantes un des 5 points. Donc le match là, Nantes bien sûr elle reste sur une défaite 2-0 contre Lille. هاد لو ماتش هذا انا بالنسبه ليا كنعطي لافونتاج لنيس. واخا لو ماتش يقد يمشي تعادل، ولكن انا نعطيو حنا لو دوبل شونس ديال نيس. كانت لاكوت ديالو 1.40 هبطات ولات 1.36 مازال جو بونس غادي تهبط. دونك باش نطلعوها شويه باش بويلدر نيس اور درو او موان دو 5 بوت كوت دو 1.47. جو بونس il est logique. يقد لو ماتش يقد يسالي تعادل يمشي اكس. دونك لوجيك لو برونسيك هذا اللي عطيت il est logique. بور لو كاتريام ماتش ديالنا، لو كاتريام ماتش حاولت نيفيتي بوردو ديجون. دونك لو كاتريام ماتش ديالنا هو مونبولي كونتر نيم. ان بتي لافونتاج بالنسبه لمونبولي كي بيان سور فافوريت في هذا الماتش هذا. نشوفو لي ستاتيستيك باش نعرفو شويه شكون اون ايدي جينيرال على هذا لو ماتش هذا. 9 ماتش جوي بين لي دو زيكيب. افونتاج مونبولي 5 فيكتوار و 3 ماتش نول. لو داني فاس ا فاس بيناتهم كان في افريل، كانوا سالاو 0-0. مي سينون قبل لو ديرني ماتش ا دوميسيل ديال مونبولي كانت ربحات. كيما كنشوفو مونبولي كتربح ا دوميسيل لا ماجوريتي دي ماتش تيخرجو موان دو 3.5 بوت. الماتش ديالها بطولة كونتر رين، مي سينون موراها ما كاين رباح. ربحات نيس، ربحات ليون، ربحات اونجي، و تعادلت الداني ماتش كونتر ديجون واخا كانت تقد تربح. بور نيم لي دو داني ماتش تعادلات كونتر ليون و كونتر لانس. Elle est classée 14e. Donc, logiquement, léger avantage. Montpellier, اللي حتى هي pour assurer أنا عطاو فيها دوبل شونس. وكيما مشنا لو ماتش لا ماجوريتي تاع الماتش ما كيفوتوش 4 بوت. دونك دوبل شونس مونبوليي. و بيان سور توتال جولز اندر 4 بوت كورت 1.61. بلاش نتأكد واش هذا هو الشوا اللي عطيت. وي فوالا هو لو شوا اللي عطيت او ديبار. دونك فوالا لو برونسيك ديال هاد لو ماتش هذا. و بور فينير لو فامو ماتش ولا لو فامو شنو نسميوه كلاسيكو اونتر ليون و مارسي. واخا بجوجهم ne sont pas en top du top ديال لا فورم ديالهم، بجوجهم كيدوزو من اون بيريود ديفيسيل، بجوجهم لو نيفو ديالهم ناقص. دونك سي ان ماتش من السميات كيبان ان ماتش غيكون كبير، ولكن لو نيفو دو جو ديال دو زيكيب اكطوالمون ما كيبشرش بالخير. دونك يقد يكون لو ماتش ماشي فريمون ما يكونش توب دو توب. بور لي فاس ا فاس 48 ماتش جوي entre les deux équipes طلعوا 22 ماتش نول، يعني تقريبا 50% ديال لي ماتش بين هاد لي دو زيكيب كيطلعوا دي ماتش نول. و 20 فيكتوار لولمبيك ليوني كونتر 6 بالنسبه لولمبيك دو مارسيي. دونك كيما كتشوفوا افونتاج لولمبيك ليوني واخا حاليا سون با توب دي توب ديال لا فورم ديالهم. مارسيي elle est classée 9e avec 8 points. و l'Olympique Lyonnais classé 11e ب 6 points. نشوفو لي داني ماتش ديالهم بيان سور لي ريزولطا ما كانوش طوب. مارسيل بزز باش تعادلوا الويكاند اللي فات كونتر ميدز حتى لا 95 مينوت. ليون حتى هما بزز باش تعادلوا كونتر ليون. دونك كيما كتشوفوا بالنسبه لليون لي 4 ديرني ماتش ديالهم مربحو حتى ماتش. مارسيل ميم شوز لي 3 ديرني ماتش مربحو حتى ماتش. لي طاد فورم ديالهم
كيما شرحت لكم قبل ماشي حتى تما. بور لي زابسونس مكاينش رين اديلايد و كاكري. رين اديلايد مكانش يلعب اصلا من ديبي د سيزون، مازال ما كيلعبش. كاكري شويه ما تعاولوش عليه بزاف تعرفوا. بور مارسي لو جروب إلي بريسك او كومبلي ابار بونا صار. دونك هذا الماتش هذا انا بالنسبه ليا كنشوف ان لي دو زيكيب ما يبغوش يخسروا، لي دو زيكيب يزيروا اللعب، لي دو زيكيب ما عندهمش ولا نون با انتيغي ا بيردre. دونك لو ماتش كيما قلت لكم يكون فيرمي موان دو 2.5 بوت كيبان ليا غادي يدخل. و بوغ اسيوري الناس اللي ما باغيينش يريسكو بزاف ولا بوغ موان دو ريسك موان دو 3.5 بوت لوجيكمون غادي يدخل. هادو عطيتكم انا شنو بان ليا لا ليكتور دو ماتش ديالي شنو بانت ليا. دونك فوالا فامي بوغ كونكلور باش نعطيو ان ريكابيتولاتيف على لي برونوستيك ديال هاد لا فيديو هادي. باريس سان جيرمان هانديكاب، باريس سان جيرمان gagne de 2 buts ou plus. Double chance Saint-Étienne. Bech Builder Nice, double chance et moins de 5 buts dans le match. Pour Montpellier, Nîmes, Montpellier double chance, Montpellier au match nul et moins de 4 buts dans le match. Lyon, Marseille, premier pronostic risqué, moins de 2,5 buts. Le pronostic plus fiable, moins de 3,5 buts, cote 1,33. Donc voilà, comme la famille, 6 pronostics, 5 matchs, 6 pronostics, 6 choix. عاودوا ديروا اون بتيت اناليز ديالكم، عاودوا حاولوا تختاروا 2 ماتش دوبليو بهم لاميز ديالكم، قادو بهم ان تيكي، و بيان سور ما يكون الخير بورسان.